من شدة البرد نعشق جهنم. ودخل هذا مع البرد، ونحن كنا قد قدمنا من مدينة القنيطرة بقميص صيفي وبسروال مخطط، تعرف بذلة السجناء تكون خطوطها سوداء، ونعال، نعال مصنوعة من عجلات السيارة، من عجلات السيارة، من عجلات الشاحنات. هذا كل كان اللباس. كم سنة ظل معاكم هذا اللباس؟ 5 سنوات. لم يبدل؟ لا، لم يبدل، حتى كنا نخرج بعوراتنا، كل شيء تمزق، ودخل دخل البرد، يعني برد فظيع. أنا شخصيا كنت وصفت هذا من شدة البرد كنا نعشق النار، نعشق جهنم. تقول لو أن جهنم لا ألقينا بنفسنا فيها من شدة البرد. والبرد شيء كأنه النار، كأنه النار. وكنا بهكذا كنا نرتعش، يستحيل أن تنام ليلا، يستحيل. حتى الزنك يعني القصدير الذي كان مسقف به السجن كان يتفرقع من شدة البرد. كنا نسافر بين الآونة والأخرى نسمع فرقعات من فوق رؤوسنا، وكنا نرتعش نرتعش.